بالنسبة للاخت اللي قالت لي الروز تاعي راه يجيني ناشف، راني نخدمه غير بالمايونيز، ما رانيش نعرف، راني حبيته يجي كيما تاع les salles des fêtes. Bon اسمعيني واش راح نقول لك. هادو المكونات كامل اللي راح نقولهم لك راح نمليهم عليك، ما تشوفيش في الصورة parce que هذه صوره فقط للعرض. نحتاج روز، نحتاج بيض فايض، مايونيز، نحتاج thon تاع الزيت، maïs، fromage rouge، نحتاج yaourt nature، نحتاج T-Suisse هذاك اللي ينباع تاع البزوز الصغار. بالنسبة للخضر تقدري ديري البازلاء، الجلبان، ولا تقدري ديري الجزر. هادو تفوريهم وديري كمية غير شوية كيفهم كيما ال maïs، يعني غير باش الشكل يجيك شباب. اذا هادو المكونات كاع اللي مليتهم عليك تخلطيهم مع بعض وتشكلي الروز تاعك، راح تحصلي على روز قمة في البنه.